بترجاكم افتحوا لي الباب. في أخبار عن شيرين؟ لا والله. يعني أنت عم تفكر إنك تمنع عملية النقل وتموت منار؟ لا تكوني مزعوجة. كأنه الأرض انشقت وبلعتها. إيه نعم مزبوط. مين أنت؟ عم قلك لك انقلع ولاك. حاسس حالي شايفك بس مدري وين. امرأة، يومياً 6:45 المساء على MTV.